السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا أمين الله، يا علي بن أبي طالب. يا سائل الحاجات حث الخطى لمدينة الدور ومعهد الأشعار لعميد بيت الطهر وسورتها الأتايا لباب الرجاء ومأواي الضيوف لسيدي الأنوار السلام عليك يا أمير المؤمنين، يا كهف اليتامى يا كهف اليتامى ونفذة المصدور والمحتار، يا باب حطة باب أبي تراب، يا باب حطة باب أبي تراب. سيدي أوف لنا الكيل أبا حسنين، ببابك لذنا